نشوف السؤال ده مع بعضينا. بيقول in cases of pruritus valve ده بيسأل الايه the correct answer. يعني هنا غالبا اللي بيقول recurrent symptoms are uncommon، ده غلط. hydrocortisone is contraindicated، طبعا غلط لان في حالات بتبقى indicated فيها يعني. الالرجيك cases مثلا. common after menopause yes that is correct answer. فهو بيسأل ايه ال correct answer انها common بعد المينوبوز بسبب الاتروفي اللي بيحصل. اتروفيك تشينجز بتاع المينوبوز بتعمل ايه pruritus ايه valve. فدي مشهوره جدا ومعروفه كجزء من البوست مونوبوزال سيمتومز في ديسبارونيا في برورايتس فالفي، كل ده من الدراينس والاتروفي اللي بيحصل بعد المونوبوز. برايمري جرافيدا في الاسبوع ال 26 والكومبليت بلاد كاونت مبين هيموجلوبين 9.4، المين كورباسكولار فوليوم 77، والتوتال ايرون بايندنج كاباسيتي ساتيوريشن اقل من 15%. الساتيوريشن بتاعها مش التوتال ايرون بايندنج كاباسيتي تختلف. ده الساتيوريشن بتاع اللي كان اقل من 15%. يعني الكاباسيتي هتبقى 85%، هتبقى عاليه. لكن هنا الساتيوريشن اقل من 15%، ده يؤكد الايه ان في ايرون ديفيشنسي انيميا والمايكروسيتيك انيميا مين كورباسكولار فوليوم واطي. فبيقول what is the incorrect statement regarding her management. هي واحدة حامل وبنتكلم على العلاج من خلال الايرن، فهو بيقول the recommended oral iron dose 150 ل 300. نعم مظبوط. oral iron therapy can cause constipation فعلا. parenteral iron therapy might induce teratogenic effect، الكلام ده غلط تماما. ده احنا عندنا في البريجننسي استخدام البارنترال ايرن من الحاجات المهمة جدا اللي بنبقى عاوزين نصلح الموضوع بسرعة شوية. وساعات بعضهم بيبقى تعبان انه ياخدها اورال، فبنستخدم بارنترال في البريجننسي كتير جدا. وهنا نقدر نقول ايه البارنترال ايرن ثيرابي ان دي غلط المعلومه دي، ولذا هو بيقول ايه الانكوريكت ستيتمنت. البارنترال ايرن ثيرابي يعتبر من الحاجات السيف في البريجننسي تو جريت اكستنت، ونو نون تيراتوجينيستي سو فار يعني. السؤال ده بيقول ايه واحد عنده 24 سنة recovers من severe pancreatitis. he has mild epigastric discomfort. بعد ما خف من البنكرياتايتس بدأ يجيله epigastric discomfort with sensation of bloating و loss of appetite. أعراض كده ايه تعباه هنا. examination reveals epigastric fullness that as ultrasound confirmed to be pseudocyst. كمان ده مشخص حلو. The swelling increases in size over the last 3-week period of observation. بيزيد. ده بيبقى necrotic tissue على blood على اوز وعامل سودو وول كده، ويبدا ايه تتكون حوالين البنكرياس ككومبليكيشن للاكيوت بنكرياتايتس، اسمها سودوسيست. swelling increases في السايز. و what should be the next step في المانجمنت. الحقيقه جات لنا حاله سودوسيست في الاسئله قبل كده مرتين تقريبا او اكتر، ولكن ما تطرقناش للمانجمنت. في هذه الحالات الحقيقه يعني ما نقدرش نقول كلمه اكسجين لان هي ملهاش وول الحقيقه، عشان فبيفضل بيركوتينيوس درينج للسيست، هو ده الابروتش الايه الافضل ليها. ودي شكل بنكرياس، ادي مكان البنكرياس اهو، ادي ايه سودو سيست كبيره اهيت. ريسنتلي بدأوا يعالجوها كويس زي ما قلنا بالبيركوتينيوس كاثيتر ايه درينج، لقوا افضل حاجه ايه لعلاجها. ودي عباره عن circumscribed collection of fluid rich in pancreatic enzymes جواها وبلاد ونيكروتيك تيشو بعد حالات الاكيوت بنكرياتايتس. فكان هنا البنكرياتايتس هنا وجاب ديفلوب بعدها اهي السودوسيست قد كده، وزي ما شفنا علاجها حاليا البيركوتينيوس ايه درينج ده هو من افضل ايه الحاجات النهارده ايه في علاج الايه البنكرياتيك ايه سودوسيستس. افتكروا السودوسيست بحرف البي برضو بيركوتينيوس ايه درينج. هنا هو 27-year-old man who was the driver of a car involved في high speed collision accident with a truck is brought للresuscitation room. On arrival he is complaining of severe left sided chest pain. يعني تروما، حاله تروماتولوجي وليفت سايد تشيست بين، ولقينا العيان ده بريثلس كمان وتاكيكارديا وهايبوتنشن جامد. he has reduced air entry في الليفت side of the chest، مفيش air entry كافي. and trachea is deviated للرايت. ده خلاص خلص التنشن يوموثوركس.
تروماتولوجي وديسنيا وهايبوتنشن وديمينشت اير انتري والتراكيه محذوفه الناحيه الثانيه، ده مفعوص كل حاجه ومرميه على الناحيه الثانيه، دي حاله تنشن نيموثوركس. بدون تفكير يكون الرد حاضر. insert wide bore needle او كانيولا into the second intercostal space mid clavicular line، وبعد كده نفكر بقى نعمل ايه. فهو دي حاجه نفضي بس الاير ده اللي عمال يتجمع وفاعص اللنج ورامي القصه دي هنا اهوت، وعامل هايبوتنشن من فعصه القلب وديسنيا ومفيش اير انتري تمبانيك ريزونانس. وهنا اهوت الانسيرشن للوايت بور نيدل بيتم في السكند انتركوستال سبيس زي ما قلنا ميد كلافيكولار لاين، وادي الرسمه هنا بتوضحه سكند انتركوستال سبيس ميد كلافيكولار لاين انسيرت وايت بور نيدل عشان تفضي الاير ده وتنقذ حياه العيان ده immediately في اللحظه دي. لونه بيتغير من ازرق يورد في لحظه مجرد من انسيرت النيدل دي. 24-year-old woman complains of bothersome hirsutism and skipping periods. She does not have evidence of voice changes, hair loss, or clitoromegaly. The pelvic examination does not reveal adnexal masses. يعني مفيش adnexal، ده مجرد hirsutism إلى الآن، وإلى الآن مفيش حاجة major abnormal. السيرم دي اتش اي والتستوستيرون وال17 هيدروكسي بروجستيرون ليفلز كانوا نورمال كمان، ولكن في كلمه واحده تشخصها اللي هي ال اتش تو اف اس ريشيو 2:1 which is the following is the most likely diagnosis. يوم ما الاقي الريشيو دي على طول افكر في مين؟ البوليسيستيك اوفري سيندروم. هي دي الحاله اللي بيبقى فيه disturbance وريفرسال للريشيو، تبص تلاقي ال اتش تو اف اس ريشيو 2:1 زي ما مكتوب هنا ال اتش للاف اس اتش 2:1، يعني ايه ال اتش ريشيو بتاعته عاليه قوي كومبيرد للاف اس اتش. دي من الحالات اللي يوم ما الاقي الريشيو دهيت مع حاله هيرشوتيزم يعني it makes معظم الدايجنوز بتاع بوليسيستيك اوفري سيندروم ان انا الاقي ال اتش اكتر مع الهيرشوتيزم اللي عندها ما عندهاش حاجه ثانيه، والال اتش للاف اس اتش ريشيو 2:1 او اكتر، ده خلاص كده خلصت الابنورماليتيز بتتم وارجعوا لها في الاندوكراين عندنا الاف اس اتش والال اتش ريشيو، الريشيو بتبقى ما بينهم زي ما شايفين كده 2:1 او اكتر، دي تمشي مع بوليسيستيك اوفري سيندروم. هيرشوتيزم ما كانش فيه حاجه ثانيه ميجور ابنورمال، ما كانش فيه ماسز، العمليه كلها وضحت في ال اتش الاف اس اتش ريشيو 2:1 دي تساوي بوليسيستيك اوفري سيندروم. الريشيو دي مهمه جدا ال اتش للاف اس اتش. اوكي، وهنا زي ما شفنا الصوره بتاعتها والرسمه. والى اللقاء مع موضوعات اخرى باذن الله.